مساء الفل يا جماعه. النهارده هنعمل كوكتيل مشهور جدا وهو جين تونيك. كوكتيل ليه مسمى اخر هو جي ان تي، وده اختصار الجين اند تونيك. الكوكتيل ليه علاقه بنوعين دواء مختلفين، فممكن يعني نقول ان هو مشروب عشان صحتك. الموضوع بقى طويل شويه، فخلينا نتكلم واحده واحده كده وناخد الموضوع من الاول. خلينا الاول نتكلم عن الجين. الجين ده مشروب مشهور جدا في بريطانيا، بس اول ظهور له كان في هولندا مش في بريطانيا. الجين بيتم صنعه من نوع شجر اسمه شجر جونيبر او الشجر العرعر، وده له جوانب طبيه كتير. الجين اول مره اتعمل كان له مسمى اخر او اسم اخر وهو جينيفر. المهم بقى نرجع للقصه بتاعتنا. في حرب ال 30 عام ما بين 1618 1648 بريطانيا غزت هولندا واكتشفوا الجين هناك. البريطانيين بقى حبوا الجين جدا لدرجه ان هم قرروا ياخدوه معاهم بريطانيا وهم راجعين. الواضح بقى ان بريطانيا بتاخد كل حاجه من كل حد تقريبا، فهم راحوا مصر خدوا منها الاثار وحطوها في المتحف عندهم، وراحوا هولندا خدوا منها الجين وحطوها في البارات عندهم. المهم بقى في القرن 19 بريطانيا غزت الهند وكانت بتحكم الهند وقتها، وكان الهند ساعتها منتشر فيها الملاريا، فالبريطانيين كانوا عايزين يحموا نفسهم من الملاريا. وساعتها ما كانش في علاج معروف للملاريا او حاجه تعمل وقايه من الملاريا غير قشره نوع شجر معين، وده لان قشره الشجر ديت فيها مكون اسمه كيناين، وده ماده شبه كرويه. اي حد اخذ كيمياء في ثانويه عامه هيبقى عارف يعني ايه شبه كرويه. المهم بقى الكيناين ده كان طعمه مر جدا لدرجه بعد كده الناس بقى ابتدوا يخففوه بالسكر وميه، ومن هنا طلع التونيك وعرر ده. بعد كده ناس كتير في بريطانيا قرروا يخلطوا الجين بتاعهم بالتونيك وطلع جين اند تونيك. للاسف مفيش معلومات كافيه عن مين صنع الكوكتيل ده، بس يقال ان ضباط الجيش البريطاني هم اللي ورا صناعه الكوكتيل ده. ليه بقى المشروب انتشر جدا بعد كده؟ ده لان رئيس وزراء بريطانيا في منتصف القرن العشرين وينستون تشرشل طلع وقال ان الجين تونيك انقذ ارواح ناس كتير في بريطانيا اكتر من الدكاتره في بريطانيا، وده طبعا كلام مظبوط 100% لان الجين تونيك بينقذ الارواح فعلا. حوار كبير جدا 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 جدا، في الاخر الكوكتيل هيطلع سهل جدا. المكونات: انا محتاج 60 مللي جين، محتاج 120 مللي تونيك ميه تونيك، ومحتاج شويه تلج وشريحه ليمون اخضر. يلا بقى نشتغل. اول حاجه نجيب التلج ونحط شويه تلج حبه حلوين في الكوبايه كفايه كده. بعد كده نحط 60 مللي الجين بتاعنا. دلوقتي هنحط التونيك واتر بتاعتنا. هنقلب بعد كده كل حاجه بالراحه. خلصنا تقليب زي ما قلنا هنقلب بالراحه عشان ده فيه بابلز كتير وفيه زي فقاعات كده، فاي حاجه فيها فقاعات زي السباركلينج واين او التونيك او الصودا يفضل نقلب بالراحه ما نقلبش بسرعه. اخر حاجه نص شريحه ليمون اخضر نزوق بيها. طبعا دي شريحه كامله مش نص ليمونه، انا قلت نص بس هي شريحه كامله. بعد كده نجيب شفاطه ونحطها عشان نشرب بيها. زي ما شفنا الكوكتيل سهل، ما خدش وقت خالص خالص خالص، مكوناته بسيطه وامكانياته بسيطه جدا، فانت مش محتاج اي امكانيات عشان تعمله، ممكن تعمله دلوقتي حالا لو عندك المكونات. اما بقى نيجي نشربه، هنمسك شريحه الليمون ديت نعصرها ونحطها جوه الكوكتيل عشان تدي طعم ليموني شويه. الشكل طبعا زي ما احنا شايفين هو شفاف ملوش لون، تحس ان هو 7 اب وانت كل حاجه شفافه معاك. في برضو البابلز ديت او الفقاعات اللي هي مديه على اكنه صودا او 7 اب، ده عشان التونيك وار اللي احنا حطيناه. وطبعا دماغه حلوه جدا، اي حد بيحب الجين، وانا ده كان مطلب جماهيري كتير جدا. الناس اللي سالتني على الجين اند تونيك وكان مطلب فعلا جماهيري، فالجماهير محتاجه جين اند تونيك عشان تعلي الدماغ. فاتمنى الجين اند تونيك يعجبكم وتشربوه كتير وتتبسطوا على الاخر. الفيديو الجاي بقى هنعمل حاجه كان في 2 طلبوها مني قبل كده، هنستخدم فيها قهوه، هتبقى حاجه جميله جدا جدا. كله جه هيجهز القهوه بتاعته ونشوف هنعمل ايه بالقهوه.